صباح الخير عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كنتمنى تكونوا كاملين بصحة جيدة. جيت تعرضت لمروه، راه درت لكم بديت لكم vlog من حدا المدرسه، ولكن القسم نتاعها كامل بقى كيعيط وحسنا بيوتي. قلت لها اياه، قلت لها اش هادشي يا مروه؟ قالت لي شتي يا ماما راه ما كنبغيش نبان معاك في الفيديوهات. بلاتي يا مروه تسناي نهضروا هنا وعاد نمشيو. قالت لي ما تنبغيش نبان معاك في الفيديوهات لحقاش قالت لي عندك les fans بزاف، القسم تاعي بقى كلشي كيعيط. جيت بغيت ندير لمروه واحد المفاجاه. شنو بان لك؟ الناس كيتشهاو يلبسوا، كيتشهاو ياكلوا. بنتي انا غنوريكم شنو مازال ما قلتلهاش حتى هي، ولكن فاش غتشوف غتعرف. نمشيو مروه؟ يلا. قال هذاك خليكم معنا تشوفوا حتى نتوما المفاجاة. مروه براسها ما عارفاش، ولكن واحد الحاجة كل شهر كتقول لي خذيها ليا. دابا راه تقريبا نقولوا من شهر 9 كانت بغات واحد الشكل، ولكن هاد الخطرة خرج شكل اخر. نتوما معنا دابا حنا البنات راه قرابين من الحاجة اللي بغات مروه. قلت لها يلا قلعي شنو غناخذ لك، يلا قولي. واش ريحه؟ لا. طاكوس. قلنا لك الماكلة لا. هذاك التجي اللي بغيت. حتى اللباس لا. وشنو يكون؟ ايوا زيدي. la salle. لا ماشي la salle. شنو؟ ما بالك والو قدامك. صافي عرفت. شنو قولي؟ الجلدة. ها هما النيت حدانا نقلبوا، راه هما ليات ال réclame تاع هذا ال réclame 5 دراهم، نقولوا لهم مبقاش 5 دراهم. ها نتوما دابا مروه غتدخل وغتختار، واخا راه اللون باين قدامها كلشي اللي بغيتي. ها ايوا صافي خذي البيض، ها هما اصلا. اجي اجي، ها هما. عجبك هذيك اللي عجباتك؟ لحقاش انتي بغيتي هادو. هاكي يلا جمعي ال paquetage تاعك. الكرسي. يلا خذي اللي بغيتي صافي. ماشي فين هو الكرسي؟ يلا وشنو اخر؟ شنو اخر كاينه يونس فيهم؟ طاسه. وهاديك اللعيبة غا كتزيدنا نتايا. ايوا خذي ال matériel اللي غادي ندير فيه. شنو؟ وشنو اخر؟ الجلدة ما كايناش. يلا بسلامه عليك مروه خلصي. كما قلت لكم البنات هادو راه في الشارع راه مغليينهم. فيهم هاد اللعيبة هادي اللي كيدار فيها الصابون وهذا، وفيهم سميتو الكرسي، وهاد السطل نتاع la poubelle هذا. مروه خذي لي السطل. سيري سيري. ها انتم راه جاب يونس الجديد، راه مده ما جيتش في الحقيقة. ها هما السطوله نتاع الشباكيه ودوك اللعيبات راه هما اللي كيداروا عاوتاني في الجنب نتاع الثلاجة. راه كاين فيهم حتى الذهبي، ما فيهمش يونس الذهبي، ما فيهمش الكراسة فيهم. راه فيهم حكا ما شفتهمش. شنو بغيتي؟ سطيله باش نبقى نتوضا. هذيك السطيله راه الياسمين. لا اختي لا صافي كثرتي انت يا صاحبتي. ايوا جلدات حكا ما كاينينش. وعندك جلده؟ ها عندها اختها. خلي ما ربنا يدخل ان شاء الله. ها نتوما يا البنات هنا غا les produits، وهنايا الموينات راه جاب الجديد. هادو راه خديت منه، هذا ها هو بحال شكل ديروا فيه هكايا جلبانه وهذا وتصفيو ولا بطاطا ولا اللي بغيتو الفريت. بلاتي يا مروه ها هما الطاسات. شنو؟ ها خرجوا بطاط في هذاك السطل اللي هادوك راه كبارين. ما هادو نتاع la poubelle. ها هما الرخامه. هادو راه وليت كلشي شفتهم عاوتاني مطلين بهادو ديال الرخامه. ها هما كبارين اللي بغى الزميطه وهذا زويوني. وانت في الكحل شحال هادو يونس؟ 20 درهم. والله حتى رخاصين، والله حتى واعرين، راه قدهم قداش كبارين. دابا نجي ندي ان شاء الله. دابا خاصك تاخدي ليا شامبوان. بندوش. والله ما تزيدي. ايوا انا ندير خاوي. سيري خدي caddie، لا خدي انت البلاطو. ندور على صحاب الحمام نقول خدي لهم معاه ليا. البلاطو، سمعتي؟ شوفي سيري دابا. شتي دابا انا خديت ال cadeau وباك اختي ياخذ لك الكيس، عاد خديتو لك جديد. وسيري عند باك ياخذ لك شامبوان صافي كملي على خير كلتي. لا اختي ما الخير بان لك دابا شي خير معاك. زعما ما كنبغيوش اختي نخسروا لك الخاطر، ساعة كتخلينا بلا خاطر. ها هما البنات، يعني كاين الجديد. الحقيقة مده ما صورت لكمش ال réclame تاع 5 دراهم. هاد الكبار مشحال؟ هادوك الكبار وهادو البنات ها هما 15. جيبي جيبيها مروه، هذيك يقارنها معاها، جيب هذيك الكبيره. يا البنات شفتوا هذيك ديال 20 درهم راه كبيره. ها حتى البيض. وريتهم الابيض، وهذيك ديال 15 راه هي واعرين واعرين واعرين. هادو زوينين بعدا، ما يعرفش الواحد شنو كاين فيهم، surtout دابا ان شاء الله رمضان مقبل. شوفي شوفي. كاينين في هاد الكحل والصفر والبيض والكحل، فيهم جوج شكيلات. كاين ما يدار، غيجيو عند يونس راه جاب الجديد وعاد عاوتاني غيسافر يجيب الجديد. وبالنسبة للزبده هنايا راه طايحه. شنو اخر اللي بغيت نوريهم؟ الشعرية الصينيه. الشعرية تاع البيتزا. هاد la pâte تاع البيتزا حتى هي راه زويونين. هادو شحال؟ 5 دراهم. 5. هاد الكبيرة راه فيها جوج وهادو راه فيهم 8 الصغار. اللي بغيت نوريكم البنات راه تبارك الله دابا قريب رمضان. ها هي الشعرية الصينية راه غا 120 وفي الحانوت ديري لها 10 دراهم. انا كناخدها، عاد خديتها مؤخرا ب 10 دراهم. عندك تزيد فيها يونس؟ لا. كنعلم زعما راه خديتها. هاد الشكلاط هذا اللي سولتوني عليه 13 درهم. عمرك ما كاين ديال شريتي؟ 5. لا هذا واعر هذا، ولكن لا شتي هذا تاع 13، هذا ديال الكاكاو خطير يا البنات، غير جربوه وتشوفوا. اكثرية هذا الكحل واعر و13 درهم راه تقريبا راه عامرة عامرة فيها بزاف. شتي دابا حبيبتي اش غديري؟ سيري عند باك. انا هي 100 درهم هي اللي قديت عليها، نعطي لكم 100 درهم اختي. وهاد الوقت ميرسي. راه قاصحة هادي راه خدي لنا فيها. الشكلاط باش نحليو به. والله لا خديتيه حتى مروه بلا ما تعصبيني. لا لا اختي حقي. مقدم متشبعين، خذ لنا باش ناكلو. انا مسمومة يا انا ما نسواش في باش الحرام. تعرفوها. الحرام في عيني، انا ما نسواش. هادي راه فيها فروج وفيها القوق والجلبانه وبطاطا والبصله واللحم. اللحم والله لا لا خديتي هذا خويا. صافي جمعي ال paquetage تاعك، ها هما ها paquetage. واش هي كانت مدايره على هاد سميتو، ولات دابا كتشوف حوايج اخرين، ما بقاتش باغا تسطلو. ها نتوما بقات لها الجلدة. شهدوا معايا البنات، ها ان شاء الله تكبر وتوظف تقول لك ما درتي ليا والو. باقي شي حاجة ولا نمشي؟ ها نتوما هادشي كامل البنات 1800، والله الا لتحت لقيتهم 2400. مقادينهم بلا جلده، فيهم هاد اللعيبات هادو. تنوصل للدار ونوريكم السطل راه شفتو معايا فيهم 6 البياسات. 6 البياسات ب 1800. الحانوت دائما كن partager معكم. يونس الله يجيب تيسير اخويا. الحانوت تن partager معكم دائما. اللي مولفين كيجيو عنده راه جايب الجديد، واللي اول خطره راه غتوصلوا لل rond-point تاع طه حسين وغتطلعوا فين كاينين الخضاره، ما غتلفوش. كاين واحد كيبيع هاد سميتو، والله الا مدخل الجديد. انا راه تا حلفت ما نبقاش نجي هنايا وعاوتاني جيت، كنجي كنتهاوش، ولكن دابا مروه بغينا نكبروا زعما مروه. صافي مروه لا زيدي شي حاجة ولا تتاكلي العصا. رجعنا البنات للدار قبيلات، فاش حبست الكاميرا قالت لي مروه والله ماما لا فرحانة بداك السطل، قالت لي غير زعما ما كتحشم هكا في الكاميرا، قالت لي راه كنت بغيت نطير عليك تمايا، قالت لي ولكن فاش كنتي كتصوري جاتني حشومه وحشمه حتى من السيد اللي خدينا منه. شنو خديت البنات هاد المقيله هادي خطيرة يا اختي، غير من الجوطيه هنا ما نعاودش لكم، رطيبه. رطبه رطبه يا اختي. خديت جوج مقالي من جديد نتاع الكرانيت، كنت وحده خديتها في كورونا ب 130 درهم والاخرى خديتها ب 150 درهم. لا علاقه، هذه اختي غير مجوطيه. شوفوا يا البنات، ب 20 درهم 400، وثقيله. اللي عجبني فيها ثقيله. قالت لي واحد السيده، قالت لي محروقه، قلت لها شوفيها والله، قلت لها لا واعرة من محروقه. ها هي راه الكرانيت من الجناب، شوف شوف واعرة باقا جديدة من هنايا، زويونه. ما عليناش، دابا غنطيب فيها. تسالى ليا كلشي، ما بقات عندي اختي حتى حاجه. شتي البصله هي الاخرى، والله البنات قسما بالله ما عندي. جبت 15 درهم تاع ال saucisse. او فاش كنت جاية جارتي عطاتني خبزه، ماشي عطاتها ليا، قالت لي مع عندها الضياف مسكينه، قالت لي حسنه واش تسخري ليا الفران. هذه واحد السيدة عزيزه كبيرة شويه، قالت لي حسنه واش تسخري الفران؟ قلت لها الله ودي يا خالتي فاتحه، اري الفلوس نسخر لك الفران. مشيت جبت لها مسكينه ستة نتاع الخبزات وعطاتني خبزه. انا كنحلف وهي كتحلف. قلت لها شوفي اري يا اختي، تما ربنا تكون جاية شي خبزه في الطريق ونصدقوا راه اري اختي الخبز ما كيطردش. الخبز واللحم الا عطاك شي واحد البقري هذا الوقت اش ديرة، ولا كيدير 100 درهم الكيلو. البنات غندوز دابا هاد الفورنو صافي تسالات ساعتو كيتنفس من اللور، خفت الله يستر نشعل ويطردق. دابا غنقلي ال saucisse غير في البوطه الصغيره. هاد الفورنو صافي وليت كنخاف منه. سفيان قبيلة تشم الريحه، قال لي شوفي حسنه، قال لي الله يستر، قال لي يوم يكون معاك حتى واحد ولا تكون مروه شي حاجه، قال لي حتى يتهز الفورنو الفوق. الله يستر اختي، اللهم سلامه ولا ندامه. غتقولوا لي البنات ال saucisse ما مزيانش، ولكن اختي هو اللي غنديباني به دابا. ولكن كل saucisse يا saucisse شو كي دايرة. كيعجبني هذا نتاع la dinde. صافي غندير شوية تاع الزيت كما شفتوا يا اختي، ال saucisse حمر ومقيله حمراء. والله الا هاد الخطرة البنات ننصحكم بحال هكا المقالي وهذا غاخذوه من دوك صحاب الجوطيه نتاع الخارج، راه واعرين واعرين. لقيت شي وحدين كبارين وواعرين. شوفوا شوفوا دابا حنا في الجوطيه ما كنبغيوش نعطيو الثمن، ولكن في الجديد كنمشيو كيزدحونا. لقيت وحده واعرة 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 عندها اليد في l'orange وهي كحلة خطيرة ب50 درهم. بقيت كنتكشش حتى انا رجعت كاع ما لقيتها. فاش كنمشيو للحانوت كيقول لك 3000، 3600، كيقول لك 3600، تقول لي نقص ليا نعطيك غير 3000. يا الهبيله بحالي ضيعت مقلة كتحمق ب50 درهم، كون عطيتو حتى 40 درهم 30 درهم غيخليها ليا. غنمشي دابا البنات نقلي هاد ال saucisse وهانتوما معايا. والله الا هاد البوطه الصغيرة لا كتنفع شي بعض الخطرات، ما يكونش عندك اختي الصرف تبغي تعمري البوطه الكبيرة ولا تكوني بحال هكا بحال دابا خسر ليا الفورنو، صافي ديبانيت في البوطه الصغيرة. المراة المغربية هي ال dépannage. شوفوا البريكه تقلى بعدا ال saucisse اختي نتاعي كما كتشوفوا. الا تيمشيو للمدرسة انا اللي غنتغدى بوحديتي، مروه ما غتخرج قولوا حتى 6:30، والصغار غيخرجوا مع 5.